ترنيمة للأطفال بتنادي لاستدعاء أخطر المخلوقات يلي بتسعى لخطف الأطفال بهدف الانتقام. بيبدأ الفيلم بوحدة بتكون عم تكسر المرايا هي وزوجها، ومنشوف ظهر عند ابنها كائن غريب، وبتروح هي اللي تشوف ابنها بس بيكون شكله غريب ومرعب، وزوجها منشوفه واقع على المراية وكله دم، وبتكون هي المرأة اسمها فيفيان. ومننتقل لأونا أختها لفيفيان وزوجها ريمان يلي بيكونوا انتقلوا على بيت جديد وعندهم طفل رضيع. بيصل طرد لعندهم وبيكون أغراض فيفيان، وبيكون يلي باعت الطرد هي والدتها لفيفيان. وبتفتح أونا الطرد وبتلاقي في مجموعة من الأغراض وكتاب غريب مكتوب بالعبري وفي مقطوعة موسيقية، وبيكون ريمان بيعرف شوي بالكتابة العبرية وبيقلها إنه هي مثل ترنيمة، وهي بتصير تحاول تغنيها. وبتلاقي ابنها نام وبصيروا يقعدوا يحكوا شوي هي وزوجها. بعدها بيلاقوا الولد صحي وصار يبكي، ومنشوفه إنه ضايج كتير وما عم يسكت أبداً. وهي حاملته أونا وعم تحاول تهديه، بتلاقي قدام رجل الكتاب فبتحمله، وبتقرر إنه تغني له الترنيمة على أمل إنه يهدى وينام. بلشت تغني أول مقطع وبيكون ابنها نايم، بس منشوف إنه كل ما تكمل بالغناء المرايا بالبيت بيظهر فيها كسور. ولما بيرجع ريمان من الشغل بتكون أونا عاملة عشاء وسهرة وبيسهروا سوا، وبعد ما يخلصوا وهن نايمين على الساعة 2:15 منشوف بالكاميرا يلي حاطتها أونا بغرفة الطفل لتراقبه إنه في وش مرعب ظهر قدام ابنها، وبتشوفه أونا فبترتعب وبتقوم فوراً لعند ابنها، بس بتلاقيه نايم طبيعي وما في أي شيء. ومنشوف إنه الكاميرا عم تتحرك. بعدها بتسمع صوت الببغاء طالع من غرفة المعيشة، ولما بتروح لهونيك بتلاقي التعليقة عم تتحرك. ولما بتطلع بالمراية بتلاحظ وجه عجوز مخيف، بس فجأة بيختفي. ولما بترجع على غرفتها منشوف إنه المراية صار فيها شروخ أكتر. تاني يوم لما بيكون ريمان عم يتحمم بتفوت زوجته، بس فجأة بيشوفها العجوز المخيفة وبيخاف منها، فهي بتنزعج وبتروح تاخد ابنها وبتطلع من البيت. ومنشوف ريمان وهو بالبيت واقف جنب المراية وبيلاحظ الشرخ يلي موجود فيها. بهذا الوقت بتكون أونا بالمتجر عم تتسوق، بس فجأة بتلاقي كل كاميرات الأجهزة مطالعة صورتها وبتظهر لها نفس العجوز، بس فجأة بتلاقي الوضع طبيعي. بعدها بترجع أونا على البيت وبتكون قاعدة وحاملة ابنها وعم تحاول تلاقي تفسير ليلي عم يصير، ومنشوف الكتاب جنبها. ولما بتكون أونا واقفة فجأة بتسمع صوت حدا عم يحكي، وصوت ابنها عم يبكي، بس هي بتكون حاملة ابنها ونايم. وبتروح على غرفة الطفل وبتلاقي في طفل بالتخت ومتغطي وعم يبكي ويتحرك، فبتقرب منه. ولما بتشيل الغطا بتلاقيها مجرد لعبة، وبتظهر لها العجوز المخيفة من بين الأواعي، فبتخاف أونا وبتركض لبرا. وبتلاقي ريمان إجا وبيسألها شو في، فبتقله إنه في حرامي بالبيت. هو بيخاف وبيطلع فوراً ليشوف، وبيصير يبحث وبيسمع أصوات، وبيلاقي باب انفتح وهو ماشي. فجأة بيلاقي شي انرمى عليه فبيخبطه، بس بينتبه إنه خبط الببغاء تبعه وبيزعل كتير. بعدها بيكون ريمان قاعد ومتضايق كتير، وبتصير تحاول أونا تهديه، وبيلاقوا إنه الكهرباء رجعت اشتغلت. وبتصير أونا تحكي مع ريمان وهي متضايقة كتير، وبتقله بلكي أنا كنت أم مو منيحة ومجنونة مثل أختي فيفيان، وإنه عم يتهيأ لها إنها عم تشوف عجوز مخيفة. فبيقوم ريمان فوراً وبيجيب كتاب وبورجيها صورة عجوز، وبيسألها هي يلي عم تشوفيها، فقالت له إيه تماماً هي. وبيقول لها أنا كمان هي العجوز يلي شفتها بالحمام. فبتقله أونا يعني هي بتكون روح شريرة ولا شو؟ وهو بيحاول يطمنها إنه هو جنبها ورح ينقذها من هالشي، وبيطمنها لحتى ما تخاف. وأونا بتكون قلقانة كتير على ابنها، وبيقرروا يكبوا الكتاب وبيناموا وبتخلي ابنها معه. بالليل بيصحى ريمان وبصير يسمع أصوات، وبيسمع صوت بكاء طفل، وبصير يتبع الصوت وبينزل لتحت، وبيلاقي إنه مصدر الصوت الكتاب يلي رموه. فبياخده وبصير يقلب فيه، وبيلاقي فيه صور أطفال أشكالهم غريبة. ولما بتكون أونا متسطحة جنب ابنها على التخت وعم تلعبه بتلاقي ابنها نزل لتحت الغطا وما بتعود بتلاقيه، وبتصير تدور عليه لحد ما لقته، بس بشكل مخيف كتير. بعدها بتلاقيه طبيعي فبتحمله وبتصير تبكي، وبيجي لعندها ريمان فوراً لما بيسمع صوتها. تاني يوم بياخد ريمان ابنه وبيروح لعند وحدة عم تشتغل بكنيسة، وبيقلها إنه عم تظهر له عجوز مخيفة. هي بيكون واضح عليها إنها بتعرف شي وبتاخده لتحكي له. وأونا بتروح على مشفى الأمراض النفسية لعند أختها فيفيان وبتقابلها، ولما بتحكي لها لفيفيان عن الكتاب يلي عم يصير فيها بتقلها فيفيان إنها رح تحكي لها كل شي، بس ما كان لازم إنه ينبعت الكتاب لعند حدا. وبتقلها إنه من زمان بالديانة اليهودية إنه سيدنا آدم الله خلق له بنت اسمها ليليس، وكان في أغنية على طول يغنوها سوا. ليليس كانت تعصي ربنا وتمردت وتم نفيها على الأرض، ومشان ما تشعر بالوحدة بلشت تنجب أطفال بس بأشكال مشوهة. ولما سيدنا آدم تزوج ستنا حواء وأنجبوا أطفال مكتملين، ليليس حست بالغيرة وأقسمت إنه تاخد الأطفال تبع آدم وحواء، واستخدمت الأغنية يلي كانوا يغنوها لحتى يتم استدعائها، وهي الأغنية نفسها يلي أونا كانت عم تغنيها من الكتاب. ويلي صار إنه فيفيان لقت الكتاب وغنت الأغنية بصوتها، وهذا سبب بيلي صار معها. وبتقلها إنه الامرأة العجوز المخيفة يلي عم تظهر لهم هي المساعدة تبع ليليس. بعدها بيرجع ريمان على البيت هو وابنه، وبيلاقي المغسلة عم تطف مي، فبيحط ابنه على الأرض وبيروح ليشوفها.
ومنشوف ظهر قدام الطفل أطفال أشكالهم مخيفة ومشوهة، وبيرموا الفازة على الأرض جنب الطفل وبتنكسر، والولد بيصير يقرب على الإزاز. بهذا الوقت بيكون أبوه ملتهي بالخيال اللي عم يشوفه، ولما بيقرب الطفل ليمسك الإزاز منلاقي أونا إجت وفوراً حملته، وبتعصب على ريمون وبتكون جاية مع فيفيان، وبتكون فيفيان رح تقعد معهم هلأ لأنه هي يلي رح تقدر تطلع هي العجوز. ومنشوف أول شغلة بتعملها أنها بتغطي كل المرايا الموجودة بالبيت، وهي ماشية بتسمع ريمان عم يقول لأونا أنه شو جاب فيفيان لعندهم، وأنه شخص مو طبيعي لأنها قتلت زوجها واحتفظت بجثة ابنها لمدة أسبوعين. فبتروح لعند ريمان وبتقول له أنه ليليس هي يلي أخذت ابنها، وأنه هي ما قتلت زوجها وأن من رمى لحاله. بنفس الوقت بيجي لريمان اتصال من شخص غريب، وبيقول له أنه الست يلي حكى معها بالكنيسة هي يلي حكت لهم كل شي وعرفوا كل شي، وإذا بده يعرف الحل يجي لعندهم. فبتقول له أونا روح وما تقلق، وإنه هي رح تبقى مع فيفيان، وبالفعل بيروح. وبتقعد أونا وفيفيان، وبتكون أونا منهارة ومتضايقة من اللي عم يصير، وبتحاول فيفيان تهديها وتطمنها. ومنشوف ريمان سايق سيارته وبيصل على المكان، وبيكون حي كامل كله يهود، وأول ما بيشوفون بيسألون عن الاسم المكتوب على الورقة، فهن بيستاءوا منه لأنه بيكون هذا الاسم مشؤوم عندهم بالديانة تبعهم، وبيقولوا له يدخل. وأول ما بيفوت بيلاقي ناس قاعدين على الأرض وكأنه الشخص عم يغسل شخص عجوز، بس العجوز ما كان ميت. ولما بيشوف ريمان بيقول له يجي معه، وبياخد الكتاب وبيصير يتفرج عليه ويقرأ فيه، وبيقول له إنه هذا الكتاب مكتوب من القرن ال15. وبيقول له ريمان إنه زوجته قرت من الكتاب، فبيقول له الشخص إنه هذا الكتاب فيه ترانيم بتستدعي الست العجوز ويلي بتكون خدمة ليليس، وبيقول له إنه في طقوس بتصير قبل ما تخطف الطفل، وأول شي هو استدعاء بقراءة الترانيم، وتاني شي تضحي بحيوان أنت مربيه. وبيتذكر ريمان الببغاء وقت قتله بالغلط، وبيقول له زلمة إنه هي كانت حيلة منه. ثالث شي وآخر شي وهي إنه لازم تنزل من الطفل نقطة دم، ومنتذكر كيف المخلوقات رموا الإزاز على الأرض ليجرحوا الطفل. ومنشوف إنه المخلوقات المخيفة ظهرت عند أونا وعم يقربوا من الطفل، بس أونا بتصحى فجأة وبيهربوا هنن فوراً. بعدين بتجي فيفيان وبيكون الطفل ضايج وعم يبكي كتير، وبتقلها خلي الطفل معي وروحي انتي ارتاحي. ومنشوف الشخص بيعطي ريمان شغلة وترنيمة بيكتب له إياها بالعبري، وبيقول له إنه لازم يغني هي الترنيمة مشان المخلوقات الغريبة وليليس ما يقدروا يأثروا عليه. ومنشوف أنا وهي قاعدة فجأة بتحس بهدوء غريب والطفل سكت فجأة، وفيفيان بتكون بالمطبخ وعم تبحث عن أي أداة لتأذي فيها الطفل وبتحمل مفك، وأنا بتكون بالحمام وعم تغسل وبتحس بشي غريب، وبتسمع فيفيان عم تغني نفس الأغنية الموجودة بالكتاب. وبتروح فيفيان على غرفة الطفل وبتحمله، وبتطلع أونا لعند فيفيان وهي مصدومة وبتشوفها حامل الطفل، فبتقلها أونا شو عم تعمل، وبتقلها فيفيان إنه هي اللي بعتت لها الكتاب، وإنه لما كانت بالمشفى كانت تتمنى إنها كل يوم تقرأ الكتاب مشان يصير كل هاد، مشان تقدر ترجع ابنها يلي أخدته ليليس. بهذا الوقت بيكون ريمان بالسيارة راجع على البيت، وفجأة بيظهر من وراه شيطان مخيف وبيكون رح يعمل حادث، بس بيقدر يتفادى الموقف وبينزل من السيارة فوراً. وبتكون أونا وفيفيان عم يتقاتلوا، وأونا بدها تطلع فيفيان من البيت، وفيفيان بدها تروح لعند الطفل مشان تأذيه وينزل منه نقطة دم، وبيوقع على أونا خزانة حديد وبيغمى عليها. ومنشوف ريمان راكد بسرعة ليصل على البيت، وفيفيان بتروح لعند الطفل وبتصحي أونا وبتروح لعندها فوراً. ولما بتفوت على غرفة الطفل وما بتلاقيه بتنهار، وبتطلع فيفيان من المراية وبتسحبها. وبيصل ريمان وما بيلاقي حدا وبيشوف ابنه بالتخت بس كان شكله غريب، ولما بيطلع بالمراية بيلاقي خيال أونا. ومنشوف إنه المكان يلي موجودة فيه أونا كله مرايا وجثث أطفال، بس هدول الأطفال بيكونوا مشوهين وغير مكتملين، ومنشوفهم عم يسحبوا أونا وينزلوها لتحت، بس بتجي فيفيان بآخر لحظة وبتشدها وبتطلعها، بس أونا بتكون كتير متضايقة من أختها، وبتقلها فيفيان إنه هيك ما رح تقدر تلاقي ابنها، وبتقلها إنه لازم تنادي على ابنك بصوت وهو رح يرد عليكي، وهي لازم تمشي ورا الصوت. وبتجرب هالشي أونا وبتسمع صوته وبتصير تمشي ورا الصوت. ومنشوف ريمان شغل شموع وبيجيب كل المرايا وبيقيم عنهم الغطا، بس بيظهر له خيال العجوز وهو ما بيهتم وبيكمل. وبتظهر له فيفيان وبتصير تقول له إنه هو لازم يغطي المرايا، بس هو ما بيكون سمعانة ومو قدران يفهم عليها. وبتصير العجوز تظهر له أكتر، وريمان بيكون رح يفقد أعصابه، بس بيحاول يتمالك حاله وبصير يقول الترانيم. وأنا وهي عم تلحق الصوت بتلاقي غرفة بيضة وحوالين المكان كان عتم كتير، وبتلاقي حدا طالع من الغرفة، فبتروح بتكسر الباب وبتفوت وبتلاقي مكان كله أبيض وفي أطفال كتير، وهدول بيكونوا كل الأطفال يلي انخطفت، وبيكون في أصوات كتير بالإضافة لصوت ابنها. فهي بتحاول تركز وتمشي بس ورا صوت ابنها وبتقدر تلاقيه، بس فجأة بتظهر لها ليليس وبتهاجم أونا وبتاخد منها الطفل، وبعد عراك بيناتهم بتجي فيفيان ومع قطعة إزاز وبتغرزها ببطن ليليس، وبتاخد الطفل وبتعطيه لأونا. وأونا وهي عم تركض بتشوف كتير من المرايا وراهن أطفال، وكانوا هدول الأطفال اللي ليليس عم تتهيأ لتخطفهم، وهي عم تركض بيصيروا المرايا كلهم يتكسروا،
بس بتلحق تصل لزوجها قبل ما تنكسر آخر مراية، وبعدها بتظهر لهم العجوز المخيفة، بس بيحمل ريمان بوشها الشمع، وبصيروا يقروا الترانيم وبيقدروا يتخلصوا منها. وبالأخير وهن حاملين الطفل بيشوفوه وبيلاحظوا إنه هذا مو ابنهم، وهذا بيكون ابن فيفيان اللي عطته لأونا مشان تنقذه، وابنهم بقي مخطوف عند ليليس. وبالأخير منشوف إنه الرجال اللي أخذ الكتاب من ريمون رجع له إياه، ومنشوفن بالأخير قاعدين وكأنهم بدهم يستدعوه ليرجعوا لعند ليليس ويرجعوا طفلهم. ولهون بتخلص قصة الفيلم، وإذا عجبكن لا تنسوني من اللايك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد.